السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم عبد الخالق بن حومين. اليوم ان شاء الله غنحاولوا نشوفوا الدرس جديد في ال Node JS. في ال tuto السابق شفنا la création d'un serveur HTTP وشفنا l'installation ديال Node JS. Donc l'installation, c'est facile à dire, mais شفنا comment créer un serveur HTTP. اليوم ان شاء الله غنحاولوا نشوفوا ou bien نجيريو l'URL ديالنا ديال ال projet ديالنا. وبغيت نقول لكم واحد الحاجه، c'est que هاد la méthode اللي خدامين بها c'est une méthode pédagogique، يعني باش تفهموا les notions ديال ال Node JS. ان شاء الله من بعد غنحاولوا نكريي واحد le projet Node JS avec Express وغنحاولوا نخدموا في ال WebStorm، حيت كيعطينا واحد l'ensemble ديال les packages وواحد l'ensemble ديال ال middleware et cetera اللي غنخدموا بهم ان شاء الله. Donc هنا باش نجيري l'URL ديالي، غنتيليشارجي ou bien غنريكويري ou bien غنامبورتي واحد ال bibliothèque اللي سميتها l'URL، déjà existe في ال Node JS. Donc باش غنخدم بها، donc غنسيبريمي هادشي، غنموديفي هاد listen وغندير واحد fonction de callback function. واش غنعطيها؟ غنعطيها واحد deux paramètres: request، يعني demande لل serveur، و response. هنا غنحاول نافيشا واحد ال message console.log وغنعطيه http:/localhost، c'est-à-dire le serveur local، deux points، يعني numéro de port ديالي 8084، باش افيشي لي هاد ال message ملي تكونيكتا هنايا ال serveur. Donc غنكري واحد ال path. واش غندير؟ غنعيط على ديك ال bibliothèque اللي امبورتيت، c'est-à-dire هاد ال bibliothèque كاملة اللي كاين هنا كتكري في واحد ال référence l'URL، وغنعيط على واحد ال méthode اللي سميتها parse، وغنعطي هنايا غنعطي ال request، c'est-à-dire هذيك ال demande اللي جايه، .url، وغنحاول نافيشيها ونشوفوا واش عندنا فيها. console.log path. Généralement غتكون un objet JSON. Donc نجي لهنا، طاق، shift، ouvrir en commande، غندير node app.js. Donc عطاني localhost. غنجي لهنا غندير localhost :8084 ونشوف واش غيعطيني هنا. Donc اش كاين؟ كاين le protocole utilisé، عطانا null، l'authentification، ال host، ال port null، ال host name، ال path name وال path، وعطاني ال href. Donc عطاني ال path name هنايا slash. الا مشيت درت هنايا /client نشوفو واش غيعطينا. ما عطانا والو. Donc نعاودو contrôle C، هاو عطانا client. Donc من درنا client عطانا client. نعطيو هنا واحد les paramètres، name est égal عبد الخالق. شوف واش عطانا. ها هو ال path name عطانا client، query عطانا name est égal عبد الخالق. Donc كتلاحظوا ان ال path name، ال path ولا هو فيه كامل، ال path name هو اللي فيه seulement هاد le lien ديالي، وال query ce sont les paramètres. Donc انا هنايا اش نمشي ندير؟ غنمشي نعيط انايا على ال path name. Path name هات هو اللي فيه le chemin ديالي. غنحاولو نتريتيو هاد les path name. غندير if le path est égal slash. Donc انا الان في page index. Donc هاد la page غنعتبرها كاينه، وغنعيط على ال response ديالي وغنقول ليه write هاد، c'est-à-dire هاد la page existe. هادشي déjà درناه. وغنعطيه 200 202 200، وغنعطيه هنايا واحد l'objet JSON، وغنعطيه ال content type، c'est-à-dire غندير واحد l'encodage ديالي هنايا texte sur HTML. واش غنعطيه؟ Response write، غنكتب c'est que هادي page index، فيجيت في la page index. وما نساش نتيرميني la connexion ديالي avec le serveur. غنشوف انايا واحد، نشوف ال path الا كان كيساوي، غنعطيه par exemple client. الا كان client واش غنعطيه؟ res.write 200، ولا غندير هادي add client، غنسميها add client باش نخدمو على حنا كاع نخدمو على هاد les notions. Add client وغنعطيها content، نكوبي هادي نيت، نكوبي هادشي كامل. وغنعطيه هنايا ajouter client elif pass est égal afficher client. غنعطيها حتى هي هنايا وغندير لها afficher client afficher client else donc erreur else غنعطيها هنايا erreur وغنعطيها 404. غنحاول نحيد هنايا هاد add client من هنايا، غنحاول نحيدها دير res point end باش تشوفوا la différence ما بين res point end ملي كن terminer la connexion ما بين كنخليها. Donc node app.js نحيد هنايا، donc هاهي index ندير ليها اش درت هنايا، غندير ليها add client add client. كتلاحظوا هنا ما كاينش واحد كيبقى يدور. انا دابا اش غندير، غندير afficher client، donc afficher client afficher client. كتلاحظوا c'est que la connexion مع ال serveur ديالي ما سالاتش، donc كيبقى يدور كيبقى يدور كيبقى يدور. Donc غنزيد هنايا، donc كتلاحظوا انني ملي كندير erreur باق دغيا كتسالي، صافي سالات ال connexion. هاهي غندير add client. شوفوا كتلاحظوا ان Node JS شحال خفيف، شوف ملي غن supprimer دغيا. Donc هنا كنعرفوا ان parmi les avantages ديال Node JS c'est que كيكون rapide. Donc حتى لهنايا سالا هاد ال tuto ان شاء الله. في الحلقة الجاية غنحاولوا نشوفوا le passage ديال les données، غنحاولوا نشوفوا stockage ديال les données et cetera. وما تنساوناش بالدعاء، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.